أعزائي الفيلمرز، اليوم كما هو واضح سنرتب أفلام كوينتين. دائما أقول لك رحب بعدين رتب، سوي اللي تبغاه بس رحب. أنا ماني مؤمن بالترحيب. اليوم لازم ترحب عشان نبدأ حلقتنا صح. يا برو أنا قلت لك ماني مؤمن بالترحيب، مو عشان المجتمع يقول لازم أرحب يعني لازم أرحب. مو على كيفك، ناس محترمة بتتابعنا لازم ترحب. سلام عليكم يا برو هذه ثالث مرة أقول لك أنا ماني مؤمن بالترحيب، مو لازم أكرر نفسي. ممكن تسيبني أشوف شغلي؟ ممكن مشيها المرة دي يلا. Let's go. نعم أصدقاء الفيلمرز العظماء في كل مكان، الفيديو اليوم زي ما هو مكتوب في العنوان بسيط جدا، حنرتب فيه أفلام دافور الأفلام ومدمن الأقدام كوينتين جيروم تارانتينو. لو ما تعرف مين هو تارانتينو فهذه مشكلة اكتشلي معضلة، أقول لك كارثة كبيرة. لازم تعرف مين هو، روح شوف جمجمته اللي فتحناها من زمان وتكلمنا عن مسيرته أسلوبه والأفلام التسعة اللي أخرجها واللي حنرتبها اليوم مع بعض ونحرقها من الأقل أفضلية إلى الأفضل، لأنه باختصار الرجل هذا ما عمل ولا فيلم ضعيف، كل أفلامه جيدة. حتى الفيلم اللي حنحطه في المركز التاسع هو فيلم جيد، وحيكون اعتمادي في ترتيب القائمة على رأيي الشخصي المتواضع اللي تسمعه وترضى فيه وانت ما تشوف الدرب، ولا أريكم إلا ما أرى. طبعا أمزح، أكيد لازم تختلف معايا وسأتقبل وأحترم اختلافك، بس أرجوك لا تعصب. عادي خذ لك واحد كهونة برجر ودخل لك ريد آبل سيجرت ولتس جو. Is it safe? No, it's better than safe. It's death proof. قصة الستانت مان اللي يقتل البنات الحلوين بسيارته المنيعة في ديث بروف كانت أكشن وحماسية حلوة وتحسه تارانتينو خام. أحسه هذا الفيلم اللي كان نفسه يسويه من يوم ما كان صغير، بس يظل بي موفي رخيص، قصته أقل من عادية، وإذا حتشوفه عشان السرعة والسيارات والأكشن والستانتس الرهيبة اللي قامت فيها زوي بيل، اللي على فكرة كانت هي الستانت دبل لأوما ثيرمان في كيل بيل. كيرت راسل كان أداؤه جيد، والمشهد حق داون ذا مكسيكالي كان أيقوني. لكن مع ذلك حتى تارانتينو يتفق معايا لما قال I want to go out with a terrific film. Death Proof has got to be the worst movie I ever make. If you had the chance to walk off with $500,000, would you take it? Yeah. نيجي لجاكي براون، فيلم جريمة بقصة اعتيادية بس يضحكني جدا. أحب أداءات بام غرير وسامويل الجاكسون ومايكل كيتن وحتى روبرت دينيرو، اللي على فكرة كانت علاقته مع تارانتينو ما هي كويسة أثناء التصوير، إلى أنه المشهد اللي يقتل فيه بريدجيت فوندا بعد ما يعصب يقتلني ضحك في كل مرة. يعتبر الفيلم الوحيد اللي كتبه تارانتينو بناء على رواية سابقة وما هو أوريجينال من كتابته، لكن مع ذلك طلع لنا فيلم هانج أوت مسلي جدا تتكي فيه مع الشخصيات وتضحك معاهم في كل مرة تشوف. Don't say anything else, okay? Keep your mouth shut. Well, I mean, don't say one fucking word, okay? okay, Lewis. I spent my whole life surrounded by black faces. I only had one question. Why don't they just rise up and kill the whites? Who knows what could happen? ملحمة العبودية الرائعة جانجو أنشيند جابت لتارانتينو أوسكار أفضل نص أصلي، وجابت أوسكار سبورتينج رول للرائع كريستوف وولتز. فيلم باد آس بكل ما تحمل الكلمة من معنى. أحب الأكشن كوميدي هنا طوال الفيلم، وأحب النص الثاني أكثر لأنه يجينا فيه ديكابريو بمشاهد خرافية. ويعجبني جدا تارانتينو هنا كيف يوزن ما بين العنف الحقيقي المؤلم اللي يوجعك والعنف المبالغ فيه التارانتيناوي المعهود. انك تمسك موضوع جدي جدا زي العبودية وتطلع منه بفيلم مضحك كذا فن وممتع، حاجة ما يقدر يسويها الا تارانتينو. Anyone bring any extra bags? No, nobody brought an extra bag. I'm just asking. Everybody, hear this. I'm taking this woman to hang. Reward's $10,000. That money's mine, boys. Oh, that's interesting. Yeah. Hold
شخصيا اعشق افلام اللوكيشن الواحد، فتخيل معايا فيلم لوكيشن واحد ويسترن باخراج تارانتينو واداءات خرافيه من سامويل إل جاكسون، جينيفر جيسون لي وتيم روث، وسكور موسيقي خرافي من الراحل القدير إنيو موريكون. سينماتوغرافي كان خرافي جميل جدا، خصوصا في النصف الاول من الفيلم في لقطات الثلوج، والنصف الثاني لما يبدا الغموض يتفكك شويه شويه وتبدا تتفجر الدنيا ويبدا الدم يتطاير في كل مكان. ممكن طبعا تختلف معايا وتقول لي يا اخي طويل ممل وجانجو احلى، عادي جدا عادي، نختلف في النهايه، هذا رايي الشخصي، مو اتفقنا؟ I heard it was kind of hard. Silly Caucasian girl likes to play with samurai swords. Yeah. الظاهرة الأيقونية كيل بيل بجزئيه اللي يعتبرهم تارانتينو فيلم واحد. هذا الفيلم يعطيك من البداية النهاية ويقول لك لا تتعب مخك وتفكر في النهاية، ريح وركز معايا واستمتع بالحوارات والأكشن وحمامات الدم اللي ما في أحد في الدنيا يقدر يسويها، وما تبان كذا مؤذية نفسيا وبصريا وتطلع مسلية وفن غير تارانتينو. السينماتوغرافي، الألوان، كمية الريفرنسز من الأفلام التانية وعشقه للسينما واضح جدا، الموسيقى، السيارات، الساموراي سوردز، الرجول، كل شيء أيقوني. Because it's so much fun, Chan. Get it? Are you an actor? No, I'm a stuntman. Look at me! Embarrass yourself like that in front of all those goddamn people! فيلم عن صناعة الأفلام بإخراج واحد يعشق الأفلام وأداء أسطورتين زي براد بيت وليوناردو دي كابريو، اللي بالنسبة لي يكرر نفسه أحيانا في بعض أفلامه إلا لما ينزل تحت تارانتينو يجينا بأداءات مختلفة. أحب جدا كيف تارانتينو يعبث في التاريخ ويغير الأحداث على كيفه، وأفهم جدا الناس اللي ما وصلهم Once Upon a Time in Hollywood لجهلهم بالباك جراوند الثقافي للفيلم. لكن بالنسبة لي Once Upon a Time in Hollywood هو تحفة سينما خالدة ورسالة حب رائعة من عاشق السينما لمدينة السينما الأولى، ما حد يقدر يكتبها بالروعة هذه والفن هذا إلا كوينتين تارانتينو. أول فيلم طويل لكوينتين واللي ظهر فيه كل ما يميز أسلوبه، كل شيء تحبه في كوينتين تارانتينو حتلاقي أساسه في ريزرفوار دوغز، الأسلوب الغير خطي، الأكشن المبالغ فيه، استخدام الأغاني الرائع، الحوارات والبوب كلتشر ريفرنسز، كل ما يجعل تارانتينو تجلى بشكل واضح في هذا الفيلم. ناهيك إنه زيه زي ذا هيتفول إيت تصور تقريبا في موقع أو موقعين ومبني تماما على حوارات تارانتينو الرهيبة وأداءات هارفي كايتيل، تيم روث ومايكل مادسن وستاك in the middle with you. Now in the hands of the SS. My hands, to be exact. حرب عالمية ثانية ملعوب في تاريخها، نازيين وطليان وأمريكان وهتلر يموت في صالة سينما بدعة على جميع الأصعدة. تقدر تستشعر عظمتها من المشهد الأول لما تجلى كريستوف وولتز في دور هانز لاندا. هذا هو الفيلم اللي قدم كريستوف وولتز لهوليوود، وبالنسبة لي لولا دوره والمشهد الأول الخرافي كتابة وتمثيلا لفقد إنغلوريوس باستردز كثير من بريقه. أضف إلى ذلك أداءات ممتازة من باقي الكاست وبراد بيت ولهجته الرهيبة وسسبنس وتشويق طوال الفيلم. That's a bingo. Upon thee with great vengeance and furious anger. You know what they call a quarter pounder with cheese in Paris? What do they call it? Royale with cheese. Royale with cheese. أكثر فيلم تارانتينو وش في الحياة، كل شيء قلنا عنه رهيب في الأفلام السابقة في بالب فيكشن حتشوفه في أرهب صوره. الإيديتينج، الحوارات، الأسلوب الغير خطي، مونولوج كريستوفر ووكن، الماك رويال وذ تشيز، رقصة ترافولتا وعصبية سامويل إل جاكسون والساوند تراك الخرافي. بالب فيكشن ممكن تخرج بعد أول مشاهدة مستغرب تقول إيش اللي أنا دوبي شفته، ليش هذا أفضل فيلم؟ بس شوفه ثاني وحتلاقي نفسك شفته ثالث ورابع وخامس من غير ما تطفش، حتستمتع في كل لحظة، رغم انك ممكن تخلصه كمان وتنسى ايش كانت القصة. هو ايش كانت القصة؟ ناس معاهم شنطة وما نعرف ايش جوتها ايش
إيش صار؟ بس مو مهم تعرف القصة. في فيلم لتارانتينو It's about the lie. I do like the idea of 10 and done, leaving you wanting a little bit more. ختاما أصدقائي، هذه كانت قائمة فيلمر وترتيبنا الخاص لأفلام تارانتينو اللي أكيد حتما حتختلف عن قائمتك. فقل لي أنت إيش أفلام تارانتينو اللي تفضلها تحت في التعليقات. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ودائما فين اللايك؟ دائما فين اللايك؟ لايك وسبسكرايب وشير. كنت تقدر والله كنت تقدر تستناني اخلص وبعدين تذكرني. هذا غير اني انا اصلا ماني مؤمن باللايك. على ايماناتك يا حبيبي، ايمانك بينك وبين نفسك. استرجل وقولها زي الناس. اللي قاعد يصير هذا قاعد يجيني ديجافو. ترى اللي قاعد يصير صار قبل كذا. السيناريو هذا مر علي. انت تزعق انا ازعق، انت تزعق، وبعدين تطلع الكريدتس. اختصر وطلع الكريدتس. ما في كريدتس، تقولها زي الرجال يطلع. ماني قايل يسوي لايك. هي خلينا قاعدين. واحنا قاعدين. ما ورانا شيء، قاعدين. طب خلاص كت، روح بيتكم. ماني رايح، ما في كت الين تقولها. لايك لو عجبكم الفيديو، سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ودائما كونوا فيلمرز. سلك لنا مرة ما هي من قلبك هذه. يلا لايك لو عجبكم الفيديو، سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ودائما كونوا فيلمرز. للأمانة هي مو مرة من قلب. يلا قول كت. أنا عن سابع يا برو دقيقة عشان أقرأ، لأني نسيت إيش المفروض أقول.